السلام عليكم اخواني اخواتي، مرحبا بكم معنا اليوم في هذا الفيديو جديد. الا كنتوا اول مرة كتشاهدوا هذه القناة ما تنسوش تشتركوا معنا في القناة بالضغط على زر الاشتراك، الزر الاسود اللي كاين اسفل الفيديو، وفعلوا زر الجرس باش تبقاو توصلوا دائما بالجديد ديال الموديلات الجلابه والقفطان المغربي. الى عجبكم الفيديو كيف العادة ما تبخلوش عليا بالضغط على زر الاعجاب، زر like، باش ان شاء الله دائما نشارك معكم اخر الموديلات ديال الجلابه والقفطان المغربي. اليوم جبت لكم اخر ما كاين في الجلابه المغربية، يعني جلابه متنوعة، كاين الطرز الرباطي، زواق المعلم، يعني موديلات راقية ورائعة. كنتمنى ان شاء الله تنال الاعجاب ديالكم. مرة اخرى الى عجبكم الفيديو ضغطوا على زر الاعجاب كتشجيع لنا باش نكون ان شاء الله دائما نشارك معكم اخر الموديلات ديال الجلابه. للإشارة فهاد الموديلات للاستفادة والتعرف على آخر ما كاين في الموضة ديال الجلابة المغربية لهاد السنة هذه. كنتمنى لكم فرجة ممتعة وإلى اللقاء في فيديو جديد إن شاء الله.